رونت سايتس الجيفيدنسي اكيد فرحانين بالمكسب النهارده Ich denke, wir haben heute ein sehr diszipliniertes Spiel gezeigt. احنا ورينا ماتش كنا منظمين جدا واظهرنا فريق منظم جدا النهارده. Und wir wussten, dass Pyramids eine gute Mannschaft hat, dass die gut spielen können. واحنا عارفين ان فرقه بيراميدز فرقه كويسه جدا وعندها لعيبه كويسه قوي على اعلى مستوى. Und es ist an uns sicher entgegengekommen, dass wir 1-0 mit einem herrlichen Schuss von Zlay in Führung gehen konnten. وطبعا احنا كنا نستحق ان احنا تقدمنا في النتيجه بشوطه رائعه جدا من عمرو السوليه. So konnten wir eher ein bisschen defensiver spielen und sie anrennen lassen und dann. وده كنا مخططين له ان احنا نبدا نجيب جون في البدايه وبعدين نبدا ان احنا ننظم نفسنا اقوى جدا دفاعيا نقفل المساحات ونخليهم هم اللي يقعدوا يجروا ورا الكوره ونرهقهم طول المباراه. Und ich denke, wir haben dann in der zweiten Halbzeit noch bewusster verteidigt, noch enger gestanden und so dann den ein oder anderen Konter ausführen können. وقدرنا ان احنا في الشوط الثاني كمان اتحسننا، كنا اكثر صلابه، كنا منظمين اكثر كمان، المساحات بتاعتنا كنا مقفلينها تماما، ما سمحناش باي فرص علينا، وقدرنا ان احنا نستغل الهجمات المرتده زي ما احنا كنا مخططين بالظبط. Und ich denke, das ist wichtig auch für die Spieler zu wissen, dass wir auf der einen Seite nach vorne spielen können, aber dass wir auch bewusst und in der Gruppe gut verteidigen können. وده كان مباراة مهمة جدا عشان اللعيبة تدرك ان فريق كبير مش بس بيلعب لقدام وده اللي احنا عايزينه وندور عليه، لكن كمان يعرف ازاي يقف، ازاي يدافع، ازاي يقفل مساحات، وازاي ما يستقبلش اهداف. دي سمات الفرق الكبيرة وده احنا اظهرناه النهاردة الحمد لله. Ich glaube, du liegst für den Sieg heute. Das war ein wichtiger Sieg gegen eine ganz schwierige Mannschaft, wie Sie gesagt haben. Nachdem Sie dann Tor geschossen hatten, haben Sie den Ball gelassen für Pyramids. Und Ali hat gelitten in der ersten Halbzeit, dass er dann rausgeht aus seiner Hälfte und Konter spielen kann. Und dann haben wir dann einen Wechsel dann gesehen dann in der Halbzeit. Dann, und sie machen das regelmäßig nicht, wie Schrief für Shadi. Und dann hat man gesehen, dass die Ahli sah viel besser aus dann in der offensiven Teil und hatte dann viel mehr vorne gezeigt. Hat das gezeigt, dann, wie wichtig dann ein Stürmer dann für Al Ahli ist und dass die Bewegung von einem Stürmer wichtig ist für eine große Mannschaft wie Al Ahli? Ja, also auf der einen Seite war Shetty war angeschlagen, also darum haben wir den Wechsel gemacht. Und Sheriff hat es dann nachher gut gemacht, weil wir haben die zwei Innenverteidiger stehen lassen, haben dann den Siebener, den Sechser eigentlich gut abgedeckt und das hat Sheriff gut gemacht, hat defensiv da gut zugestellt, aber auch nach vorne auch immer wieder für Entlastung gesorgt. هو انا بين الشوطين حسيت ان شادي ممكن يكون مش قادر شويه فعشان كده اخذت التغيير وبصراحه شريف كان على قد الحدث وفعلا لعب زي ما انا كنت عايز بالظبط كان بيساعد في العمليه الدفاعيه كمان كويس جدا وكان بينزل يمسك نمره سبعه عندهم دي كانت واجباته انا مديها له ولما اتشل نمره سبعه عندهم عن طريق شريف هم خطورتهم انتهت تماما في الشوط الثاني وفي نفس الوقت شريف كان بيتحرك كمان في ظهر المدافعين كويس قوي وقدر ان هو يساعدنا في ان احنا نخلق هجمات مرتده سريعه كنا ممكن نجيب اجوان اكتر من كده كمان. خليني اقول لحضراتكم وقلت الكلام ده انا قبل كده مارسيل كولر من المديرين الفنيين اللي بيتقنوا جدا الحديث في المؤتمرات الصحفيه، الراجل ده كل كلمه بتاعته بتبقى محسومه ومحسوبه كويس جدا، لا بيبالغ قوي ولا بينتقد قوي، لا بيحمل اللعيبه قوي ولا بيشيل قوي برضو الخطا عليه ولا على الفريق المنافس، هو بيتحدث دايما بعقلانيه وزي ما تقول كده بشفافيه، الموجود بيقول عليه. قصه ان هو يجي يتحدث هنا مثلا ان بيراميدز فريق جيد جدا وقصه هنا برضو ان احنا تقدمنا بهدف لان احنا كنا مستعدين وقصه ان احنا برضو الفوز على بيراميدز ده بيمنح الاهلي دوافع يعني كبيره في الخطوات القادمه، كل ده كلام عقلاني جدا، لا طلع قال لك احنا كنا حاسمين المباراه في
جبنا، ولا قال لك المباراه كانت سهله جدا علينا، ولا قال لك احنا كده كده الاهلي وبيراميدز ده يعني ايه اللي انت يعني مفيش التصريحات اللي هي بنسمعها من البعض الاخر بصراحه، يعني خلينا نقولها مديرين فنيين اخرين بيتكلموا او بيتحدثوا بلغه ما احناش نعرفها، حتى كانت لسه حاصله من يومين وبرده مش هخش في تفاصيل ان احنا مالناش دعوه بغيرنا، بس بيجي حد يقول لك انا خسرت طب ورينا هتعمل ايه بعد كده مع الاهلي وحاجات زي كده ملهاش لازمه، يعني يا عم انت خسرت انت مالك بالاهلي؟ مالكش دعوه بالاهلي بقى، خليك في نفسك. فدي التصريحات العقلانيه اللي من كولر. عاجبني جدا قصه كمان ان ده دافع او دفعه كويسه قوي للفريق في الفتره اللي جايه، وبالحقيقه هي كده يعني حقيقة هي كده، دي بداية حلوة جدا ل 2023 وبداية حلوة جدا للأهلي، ويا رب نكملها على كده للمستوى يكون زي ما هو زي ما بتكلم للدوري المصري، هو ده او دي الكورة اللي احنا حابين ان احنا انت بتستمتع وفي نفس الوقت ايه بتتفرج على كورة حلوة وفريقك الحمد لله بيفوز، طب احنا عايزين ايه تاني؟ دي تصريحات كولر. تعالوا بقى نروح لتصريحات سيد عبد الحفيظ، كابتن سيد عبد الحفيظ برضو بيبقى ليه تصريحات محترمة جدا. قال لك هو أوضح أن اللاعبين كانوا على قدر من المسؤولية وظهروا بشكل مميز جدا، والأجواء الإيجابية ودي نقطة مهمة، الأجواء الإيجابية داخل الفريق بتعتبر من أهم المكاسب. أعتقد ده ربما كان غايب الفترة أو لفترة ما برضو، الأجواء الإيجابية داخل الفريق. وخلي بال حضراتكم من حاجة، الأجواء الإيجابية داخل الفريق دي مش بس مقفولة على الفريق، دي مقفولة من الجماهير كمان أو لها علاقة بالجماهير، الجماهير هي اللي ادت هذه الطاقة الإيجابية بجد للفريق، أنا مش ببالغ، أنا بقول لحضراتكم حقيقة، الطاقة الإيجابية والثقة والدعم اللي الجماهير النادي الأهلي أعطتها سواء على السوشيال ميديا، سواء في الحقيقة، سواء في البرامج، سواء في أي مكان ما، يعني بتوصل للعيبة، بتوصل للفريق، إحنا روحنا الموجودة الإيجابية والثقة اللي عندنا في الفريق بتاعنا انعكست بشكل كبير جدا، إحنا ما شفناش ده من كام ماتش او من موسم نهاية تحديدا الموسم اللي فات، احنا كنا متضايقين، كنا مضغوطين، كنا ضاغطين اللعيبه، هو ايه اللي بيحصل؟ هو فين الاهلي؟ هو فين الروح؟ كل ده بيوصل، حقك على فكره كجماهير تزعل، حقك جدا كمان، حقنا ان احنا نغير على النادي اللي احنا بنحبه، حقنا ان احنا نفضل على الصداره لان ده النادي الاهلي، لكن بيحصل الدروب ده في اي نادي في العالم، لسه حضراتكم شايفين امبارح ليفربول، انا لا اقارن ولكن بتحصل. فالوضع كالآتي، انت دلوقتي بقى عندك ثقة، بقى داعم بشكل كبير جدا، وده انعكس للفريق وانعكس لروح إيجابية كمان داخل الفريق، فدي نقطة في غاية الأهمية. انت ممكن تبقى جاهز فنيا لكن نفسيا تكون غير جاهز، وده ينعكس بشكل سلبي وبشكل كبير جدا كمان، مش شكل سلبي فقط، بشكل كبير جدا وبطاقة سلبية على الفريق. فده شق كان مهم جدا. كمان كابتن سيد قال حاجة مهمة، قال لدينا ثقة كبيرة في قدرات اللاعبين، وبالتأكيد نخوض المباريات وسط حالة شديدة من الضغط، ولا يوجد فريق في العالم يفوز 34 جولة متتالية حتى ولو حقق الدوري بدون خسارة، فمن الطبيعي أن يفقد بعض النقاط. ده كلام محترم جدا وكلام واقعي، جيت قيمته في الأول في الآخر، ده كلام واقعي.